انت ازاي يا خليل تقف في صف راجعين دول؟ يا اخي والسلام عليكم الاول. راجعين ايه؟ اللي انت اخترت تدافع عنهم النهارده، اليمين الراجعي. الحقيقه يا سعيد انا حكايه اليمين والشمال دي ماليش فيها، ما اعرفهاش. كل اللي اعرفه ان رئيس الجماعه الثقافيه بنفسه هو اللي حدد لي الفريق اللي انضم له، وكمان ما كنتش اعرف ان الحكايه مناظره بين اليمين والشمال زي ما انت بتقول. بقول لك ايه، ما تيجي تاكل فول؟ تعال يا خليل، شوف انت لازم يكون لك لون سياسي محدد. اذا كنتوا عايزين تعرفوا لوني السياسي المحدد فلازم تعرف يا سعيد ان انا ضد مجتمع الوصيه والاستغلال بكافه اشكاله، وكمان ضد استغلال البعض للدين كوسيله للسيطره على الشعب. وهو ده فكرنا، فكر اليسار. يا اخي قلت لك حكايه اليسار من اليمين دي انا ما بفهمش فيها. اسمع يا سعيد، كل اللي انا عايز اقوله ان تحرير مصر اهم من اي اختلافات حزبيه او عقائديه او شكليه او لونيه. طيب خد شويه الكتب دول اقراهم كويس وبعدين رجعهم لي تاني، هتلاقي فيهم اجابه لاسئله كتير شغلاك. امسك. متشكر يا سعيد، بس بعد اذنك يعني الكتب دي هتفضل عندي شويه كتير، لان الاولويه للكتب الدراسيه وكمان هي اللي بتاخد اغلب الوقت. ما تقعد تاكل بقى يا خليل افندي، انت مش بتقول عندك مشوار مهم قوي الليله لازم تروحه؟ ست صبريه، هو انت؟ استني بس يا ست صبريه. بقول لك ايه، انا يعني كنت عايز اشوفك الليله دي بعد ما تخلصي. مش وقت، الله يخليك امشي من النقطة، لو حد شافك من البلطجيه اللي هنا هيأذوك، وانت باين عليك جدع طيب وابن حلال مش وسط الحاجات دي. طب اسمعي بس، ده انا عايزك في كلمتين اتنين لمصلحتي. مش وقت، الله يخليك امشي من هنا دلوقتي، انا لو شافوك هيقطعوا عيشي، انا بنصرف عليكم لحم. طيب بصي، طيب استني بس. خدي بكره ان شاء الله تقابليني ضروري في الميعاد اللي مكتوب في الورقه دي. بس تعرفي لما اتاخرت شويه قلت يمكن مش هتيجي وكنت همشي، واني ما كنتش ناويه نيجي، لكن قلت يا بنت في عقل بالي نجرب ونشوف بني ادم نجيب. انا صحيح ما عرفتيش كويس، انما من ساعه ما شفتك تبتسم وانا مش قادر انساك. صحيح انا ما بعرفش اكذب. تعرف انك انت اول واحد يكلمني باحترام وما يكونش عاوز مني حاجه. لا عايز ايه بصراحه؟ عايزك تبطلي شغلانه الرقص دي. يا ريت بس ما نقدرش. ليه بس يا صبريه؟ ده انت حتى يعني حلوه قوي يعني، وممكن تتجوزي وتستفتي كمان. انت طلعت تتجوزني يا شيخ استاذ. انا؟ ايوه انت. لكن قولي انت ايه وبتشتغل ايه؟ انا يا ستي طالب في الجامعه ومباشا في الجيش. طالب ومباشي؟ ايه مستغربه مش كده؟ على العموم دي حكايه طويله ويطول شرحها كمان، بس ان شاء الله هحكيها لك كلها بالتفصيل لما نقعد مع بعض على رواقه. المهم دلوقتي يا صبريه، هتبطلي الشغلانه دي؟ دور لي انت على شغلانه ثانيه، واني من ايدك دي لايدك دي. ماشي، انا هسألك وادور لك، بس المهم انت كمان تسألي لنفسك. بنقول لك ايه يا سي الامبارح، ما تخليك في حالك وتسيبني في حالي، ما تقلبش عليا المواجع، الله لا يسيئك، ابعد عني وعن سكتي احسن لك. الا قول لي انت ليك يا اخويا في السياسه؟ يعني بعرف في السياسه، انما انت بتسألي ليه؟ لو انت بتعرفي في السياسه وبنكرهوا الانجليز عامه. طب دول قبل ما يغوروا من هنا على الكنال انا ياما كنت بنسحبهم واحد ورا واحد لقضاهم، وحتى اسال اصحابك كده عني وهم يقولوا لك مين صبريه. سلام. لابد ترجع مصر حره وابيه ومش وسيه للخواجه وديوله، ولابد تدي الهلب وجلابيه وابو بدله زرقاء اللي انحنى من حموله. ادخل. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. اتفضل. ايه يا خليل،
هو انا كل ما اجي الاقيك قاعد مقلضم كده ومساهم؟ مالك في ايه؟ والله يا سعيد حاجات كتير مخليه الواحد تايه. حاجات خاصة ولا عامة؟ من ده على ده؟ انت عارف مفيش فرق كبير بين العام والخاص. شكلك كده بيقول انك مخبي علي حاجة. لا ابدا، انت بالذات يا سعيد انا ما بخبيش عنك اي حاجة. امال ايه الحكاية؟ من يوم ما شفت صبرية وانت شكلك كده شايل الهم. قريت الخبر ده؟ خبر ايه؟ عدد كبير من الكتاب والصحفيين اتقبض عليهم بتهمة العيب في الذات الملكية. طب وماله؟ وده شيء يخلينا نتهز يا خليل، ده شيء يخلينا نفرح. نفرح؟ ايوه نفرح يا خليل. شوف، في مقالة هنا فيها تحدي للملك والانجليز ومطالبة بالافراج عن الصحفيين، وفي نفس الصفحة في خبر تاني بيقول ان الفدائيين نظموا عملية ناجحة واقتحموا معسكرات الانجليز. افرح بقى يا خليل، افرح. عروش الرجعية بتترج يا خليل. ما تفرحش قوي كده، قال انا خايف وقلبي بيطب مش عارف ليه. مالك يا خليل يا ابني؟ من يوم ما قامت حرب فلسطين لحد النهارده وانت مش زي عوايدك، ما تاكلش حتى زي الاول. ما عادليش نفسي يا عم سيد، عرفت من اللي حصل واللي بيحصل. الصبر طيب يا ابني. لحد امتى هنصبر بس؟ كل ما نمشي خطوة لقدام بنرجع 10 لورا. منهم لله ولاد الأبد، لكن مشيرها تفرق وربنا ينصرنا عليهم. جيوش زي دي طول ما بيقودها حكام الوصية مش هيجي نصر على ايديهم ابدا. بتقول ايه يا خليل يا ابني؟ ولا حاجة ولا حاجة. بقول لك ايه، اعمل لي كوباية شاي تجيلي. قول لي يا عم سيد، اقول لك ايه يا ابني؟ ازاي ندرس علم بينظم العلاقة بين الفقر والاستغلال؟ نعم، اهو الكتاب ده مثلا بيتكلم عن الديمقراطية وبيقول ان الديمقراطية هي حكم الشعب للشعب وبالشعب، كما ان الديمقراطية تستلزم الحرية. حرية ايه؟ حرية ملاك الوصية طبعا. صحصح معايا شوية يا عم سيد. حرية ملاك الوصية في الاستغلال وامتلاك الارض. يبقى انا ازاي ادرس ديمقراطية مزيفة زي اللي موجودة هنا؟ ازاي ادرس ديمقراطية بتخلي الشعب يدي صوته للي بيستغله وما يدروش اللي بيمثل مصالحه الحقيقية؟ يبقى الكتاب ده ما يقدمليش. والكتاب ده كمان ده قضايا خاصة بعقوبات بيعاقبوا الفقراء طبعا يا عم سيد، يبقى برضه ملوش لزوم. والكتاب ده كتاب الوقت وقت الكفاية، يبقى برضه ملوش لزوم. والكتاب ده القانون التجاري بيتاجروا في ارزاق الشعب طبعا، يبقى برضه ملوش لزوم. وده الشهر العقاري، شهر ملكية الخواجات والبشوات يا عم سيد، يبقى برضه ملوش لزوم. وده ملوش لزوم، وده ملوش لزوم، وده ملوش لزوم، وده ملوش لزوم. الله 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 الله، ايه ده يا خليل؟ مالك يا ابني؟ في حد يرمي الكتب على الارض برضه؟ سيد ده كنت بتذاكر والوضع منبطحا، ما انت قوم باشا بقى. بقول لك ايه، انا مش فايق لك دلوقتي، سيبني في حالي ارجوك. وبعدين بقى معاك يا خليل، بعدين معاك. طب والكتب دي ذنبها ايه؟ ها؟ انت طول عمرك مصاحبها تبهدلها بالشكل ده؟ الكتب دي لازم تتحرق كلها. تتحرق ازاي بس يا خليل؟ تتحرق ازاي؟ انت جرت مخك حاجه ملخبطك؟ حاجات كتير لخبطت كياني كله. كل اللي حوالينا يلخبط اللي ما يتلخبطش.
هاي الكتب دي كلها معمولة لخدمة الاستعمار والبشوات اللي بيمصوا دم الشعب. انا عقلي رفضها، يبقى عايز اذاكرها ازاي؟ ازاي اذاكر كتب فيها قوانين معمولة لخدمة الناس المرتاحين؟ ازاي اذاكر قوانين بتنظم الفقر للناس الغلابة؟ امال ايه يا عم سيد؟ امال ايه؟ بتنظم الفقر وتجمله وتزوقه وتقننه وتحطه في اطار بديع علشان كل شيء يبقى بالقانون يا صاحبي. امال انت بقى عاوز تذاكر بقى سيادتك يعني في مواد تختارها على مزاجك؟ عايز تنجح من غير ما تذاكر؟ يمكن انت بقى عبقري من نوع خاص. ما تنساش ان الكتب ديت هي الكتب المقررة عليك، لازم تذاكرها عشان تنجح وتعدي وتخلص من كل مشاكلك. ولا انت نسيت الحلم ومش عايز تتخرج من الجامعة؟ مش عايز. لكن الكتب دي هي اللي فيها خلاص. انا خلاص مش عايزها، ده انا روحي هتطلع. يا اخي ده انا كل ما ابص حواليا بلاقي كل شيء مقرف وكريه، حرب وأسلحة فاسدة ودمار في كل حتة وأحكام مفرطة وظلم في كل مكان. أنا هتخيل أسلحة فاسدة. أنا معاك يا خليل، كل اللي بتقوله صح، بس لازم تفرق ما بين المشاكل العامة ومشكلتك الخاصة. كله مناسب على بعضه يا صاحبي. العام بينسحب على الخاص، كرابيج على الظهر وجري ووقوع. انا شخصيا من يوم ما وعيت على الدنيا وانا كده كرابيج على الظهر وجري ووقوع. من يوم ما الخواجه لها ارض ابويا واشتراها بتراب الفلوس وانا ما دقتش لحظه راحه، وفي الاخر بعد ده كله عايزني اذاكر في كتب معموله للحكام المنشيه؟ لا وايه؟ لازم اذاكر كويس وادرس كويس واجاوب في الامتحان كويس علشان في النهايه ابقى راجل محترم في وسط مجتمع كريم ومعرف زي ده. طب تفتكر يا خليل لو انت ما دخلتش الامتحان وما ذاكرتش في الكتب دهيت تفتكر بالشكل ده هتحل قضية مجتمع الوصية؟ ما تفضل لك سنة واحدة بس يا خليل وتتخرج من الجامعة. يلا بقى فرفش كده واغسل وشك والبس هدومك. انا هخرجك الليلة، هوديك الكباريه عند صبرية. رايق قوي صحيح. انت منهم مرتاح والطبع العلوي يا عم خليل. اي نعم احنا عندنا في العيلة نواب وشيوخ لكن كل ده على الفاضي. لكن انت بقى يا عم فبقيت رأس مال كبير قوي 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 وعندك فدانين في البلد، ودي بقى يا استاذ اسمها برجوازية أمباشية يخشى من سيطرتها يا سي خليل. اسمع اسماعيل، اسمها برجوازية. عايز اعمل ندوة ثقافية الكل يحضرها. هاي يا خليل. طب وموضوع الندوة ايه؟ كلية الحقوق ومجتمع الوصية. ايوه يا خليل بس ده موضوع خطير جدا وانت عارف الاوضاع دلوقتي ما تسمحش. بالعكس انا شايف ان ده انسب وقت نسير فيه الموضوع ده. ما تخافش يا اخي، انت خايف من ايه؟ هم يقدروا يعتقلوا الجسد ويعذبوه لكن العقل لا، العقل هيفضل حر يا اسماعيل، حر يفكر لبكره ويحلم بيوم فجره طالع يشيل ليل الوصية من سكته. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. يا أهلا وسهلا يا أهلا وسهلا. الله الله الله، إيه ده كله؟ سعيد وعبد الرازق وشوقي، إسلام الشامي على المغربي. الظروف دلوقتي تحتم كده.
لما مصر تبقى في خطر يبقى لازم نكون يد واحدة وننسى كل الخلافات. اظن محدش فينا مختلف على طرد الانجليز، كلنا عارفين عدونا كويس قوي ولازم نقاومه. انا فرحان جدا، هو ده الكلام، هو ده. بس يعني وانتوا جايين كده كلكم برفضة المعلم، مش كان واجب تاخدوا بالكم شوية؟ ده انتوا اللي عارفين الكلام ده اكتر مني، وخصوصا ان انتوا عارفين ان البلد عايشة في ظل الاحكام العرفية. ما يهمش، اللي بيحصل في البلد دلوقتي ما يخليش الواحد يفكر غير في حاجة واحدة بس: ازاي وامتى هنتخلص من الكابوس اللي احنا عايشين فيه ليل نهار. اسمع يا خليل، احنا اتفقنا فيما بيننا ان احنا لازم نتطوع للحرب في فلسطين، بس محتاجين للتدريب. الله اكبر، هو ده الكلام. الحماس مطلوب فعلا وهو اهم حاجة، بس في الاول لازم نلم شوية اموال وتبرعات هنحتاج لها في الشغل، وكمان لازم نفتح عينينا لان مش بعيد في كل ركن نلاقي واحد متربص لنا. انا شخصيا من بكرة ما عنديش مانع نبتدي نشتغل، وكمان انا عارف مكان مناسب جدا ممكن ادربكم فيه. ولازم تفضل ايدنا في ايد بعض، وفي الاتحاد قوة. هذه الكلية لا تدرس سوى القوانين التي تحمي الأقوياء وتكرس للمستغلين وتدافع عن الظلم، وذلك بدلا من أن تحاول جاهدة لاستصدار قوانين تحمي المقهورين في هذا الوطن، هذا الوطن الذي نهب المستعمر ثرواته وبطش بأبنائه. أعترض على كل ما تقوله وعلى موضوع الندوة ذاته. وأنا كذلك فلم كل في مكانه، فالندوة ما زالت منعقدة ولم تنتهي بعد. ازاي يحصل ده وانا موجود؟ ازاي يظهر الولد ده مشاغب ومش هيجيبها الضغط؟ شوف لي فراش اندهولي بسرعه. امرك يا فندم. انا هأدبه واعرفه يبطل الكلام الفارغ اللي بيقوله في كل حته. هعمل لي زعيم اهبل مش عارف انه بالشكل ده ممكن يروح في داهيه. من حق كل فرد منا ان يحلم بمجتمع بلا فقر، مجتمع بلا خوف، مجتمع بلا ذل. خليل يا التعبيد عايزك. ربنا يستر. ايه اللي انت عملته ده يا ولد؟ اولا انا مش ولد، وثانيا انا ما عملتش حاجة يا سعادة العميد. انا رئيس الجماعة الثقافية في الكلية، ودي مجرد ندوة عادية جدا ناقشنا فيها كل الآراء بوضوح وحرية. انا مش هسمح لك تقلب لي الكلية فوضى. الحرس استدعاني من بيتي يا استاذ عشان عامل ثورة في الكلية. ثورة ايه بس يا سعادة العميد؟ قلت لسعادتك ان دي مجرد ندوة عادية جدا. وموضوع الندوة دي ايه يا استاذ؟ كلية الحقوق ومجتمع الوصية. ما هي بقت وصية صحيح من يوم ما سمحوا الواحد زيك انه يتعلم ويدخل الحقوق. امثالك ما يجبش انهم يتعلموا لانهم خطر على المجتمع. انا هحرمك من المجانية وكمان ممكن افصلك من الكلية لو استمريت على المنوال ده. ثم ازاي يا ام باشي تزعم شوية يساريين وتهاجم الحكومة والقوانين والكلية؟ ما تعرفش ان دي جناية؟ دي مش جناية يا سعادة العميد، دي قضية اجتماعية، وقضية اجتماعية في منتهى الخطورة، ولا بد من مناقشتها في كلية الحقوق بالذات لأنها تعتبر أهم منبر من منابر الفكر الحر، حتى ولو كانت إدارتها بتسند الوضع القائم من الناحية الرسمية. انت ناسي يا استاذ ان في احكام عرفية والاجتماعات ممنوعة. وسعادتك كمان ناسي اننا كنا داخل الحرم الجامعي. ولو ثم ازاي تعمل ندوة من غير ما تستأذني يا استاذ؟ انت عسكري والمفروض تكون منضبط. لآخر مرة بحذرك يا خليل، ابعد عن الاولاد دول احسن لك. انا متأسف يا فندم، ما اقدرش. انا حذرتك وانت حر. مع السلامة. ايه مالك واقفين ليه؟ اتفضلوا اقعدوا عشان نشوف حل في اللي بيحصل ده قبل ما الامور تتفاقم وتستشري. الجواب دور على خليل، لا مد ولا بعد جوابات ولا سأل ولا جه. لك حد تقلق عليه يا عيشة،
مصر كلها مولعة ضد الظلم والانجليز. ربنا يسترها معاك ويسلمك يا خليل يا ابن بابا. ايه اللي موقفك كده يا عم سيد؟ كنت فين يا خي يا فندي؟ ده انا مستنيك على نار. في 2 جم سألوا عليك شكلهم عجيب قوي، ولما سألتهم انتوا مين بصوا عليا بصة وحشة قوي وسابوني ومشوا. وبعد شوية كده جم 2 تانيين شكلهم الخالق الناطق هم وسألتهم انتوا مين بصوا عليا برضو بصة وحشة قوي، لكن المرة دي البصة بتاعتهم كانت ما تطمنش وسابوني يا عم سيد. سابوني ومشوا يا ابني. ادي نفسك كده واطمن وما تقلقش نفسك. بقول لك ايه، روح انت نام دلوقتي. طب بقول ايه، انا رأيي انك تبات في حضن الليلة دي يا ابني. دول بصوا عليا بصة ما تطمنش. خلاص يا عم سيد ما تقلقش نفسك عليا، انا شخصيا الليله دي هروح ازور واحد قريبي وهبيت عنده. وانت ده من حاجه الساعات وخد عليك. ايه ده؟ مين وعايزين ايه؟ انجروا وهتعرف هناك احنا مين وعايزين ايه. يلا. تعرف عبد الرازق؟ عبد الرازق مين؟ انت هتستعبط من اولها. عبد الرازق عوني. يعني انتوا جايبيني هنا علشان تسألوني تعرف عبد الرازق عوني؟ ما تردش على السؤال بسؤال، عليك تجاوب وبس. واياك تستهبل. ما شفتوش من اسبوعين. صاحبك وزميلك في الدراسة وما شفتوش من اسبوعين. اهو بقى اللي حصل. عموما احنا عارفين كل خطوة بتعملها، راصدين كل تحركاتك، وهنعرف منك برضو عبد الرازق فين. ها؟ المهم دلوقتي تعرف الارهابي يوسف بدير؟ شفت صورته مره في الجرنان، بس انا ما اعرفش عنه هو حاجه. وما تعرفش ان يوسف بدير كان مستخبي عند عبد الرازق؟ لا ابدا. ما تعرف ايه، احنا هنا يا ابني ما بنزهقش من تناحة اللي زيكم، وهنوصل لكل حاجه احنا عايزينها. اكيد انت عضو في التنظيم السري للارهابيين. لا بالعكس، ده انا حتى ضد افكارهم واساليبهم الارهابيه، وبعتبر كمان ان الارهاب اسلوب متخلف وعقيم من اساليب النضال. الجماعه اللي انت ضدهم دول اكيد بقى عارفهم. لا يا فندم، انا ضد الافكار وبس، لكن ما اعرفش اي اشخاص. شوف يا خليل، عشان نقتنع بكلامك ده لازم تقول لنا عبد الرازق فين. قلت لك ما اعرفش. يعني مفيش فايدة؟ مش عايز تتكلم؟ طب انا هسيبك ترتاح بره شوية عشان تفتكر. خد يا باشا. وكلنا سواسية بندق بابك. ما انتش وسية، احنا ظهر شبابك، وكلنا سواسية بندق بابك. عايشين ترابك كحلة العين هواكي، واحنا في باكي وبكرة هنعيش شبابك. واحنا بناجي وبكرة هنعيش شبابك، واحنا بناجي وبكرة هنعيش شبابك، واحنا بناجي. الحمد لله انك جيت. انت فرحان ان انا جيت هنا؟ اظنك اولويه معانا. استنى طيب، انت رايح فين؟ يا خليل، ارتحت وافتكرت؟ افتكرت ايه؟ اذا كان عبد الرازق عوني اللي انت بتسال عنه موجود هنا، انا شايفه بعينيا. المشكله مش عبد الرازق عوني. امال ايه المشكله؟ المشكله يوسف بدير، الارهاب الخطير. هو ده اللي يهمنا. ما اعرفوش، قلت لك انا ما اعرفوش. 3 بالله العظيم ما اعرفه.
والمشكلة يا يوسف بدير دي أفكارهم ومبادئهم. هتسألوا عني، اسألوا حد معرفوش. 3 بالله العظيم ما اعرفه. وبعدين انا ياما عملت النظام والقانون ومبادئهم مكافح من اوائل كلية الحقوق ووقفته الاخيرة. انا عمري ما شفت يوسف بدير ده. عموما يا خليل كده انا ممكن اذا حبيت تساعدنا. هساعدكم ازاي؟ انا اقول لك ازاي. شوف يا خليل، اكيد انت ليك اصحاب، واذا ما كنتش انت تعرف فين يوسف بدير هم يعرفوا يقولوا لك. تيجي تقول لنا من اجل مصلحه الوطن وتقول لنا. انا اقول لك ازاي بالتفصيل. طب ودلوقتي يا استاذ هترجع هنا تاني وبسرعه. اوعى تفتكر ان انت اذكى مننا. لا سمح الله، بس انا مش هقدر. خدوا رجعوا تاني. لا بسرعه اوعى. ما عرفوش. طلع الاول. خدوا رجعوا تاني. لا عايز ايه؟ عايز سلامتك يا ابني. ايه ده؟ ايه ده خلد. وطني لو شغلت بالخلد يا عم. لا انا مش عايز خلد. مش عايز خلد. انا ورايح ما تجيبليش خلد. كفايه خلد بقى. استغفر الله العظيم. تعال مش قادر استحمل. مين؟ ايه ده؟ في ايه؟ ايه اللي جرى؟ ما جراش. طب كنت فين المدة اللي فاتت؟ كنتش. وايه اللي عملته ده؟ ما عملتش. انا ما عملتش حاجة. هم عملوا ولسه بيعملوا بس ما حدش بيسألهم. انا ما عملتش وحد بيسألني، واللي عمل ما حدش بيسأله. ازاي انت بقى اذا كنت جدع صحيح تروح تقول لهم ايه اللي هم عملوه ده؟ ايه يا خليل؟ ايه يا خليل مالك بس؟ في ايه؟ ممكن تسيبني في حالي؟ الله، ايه ومش هتذاكر؟ لا مش هذاكر، ومن هنا ورايح مش هفتح اي كتاب. ده الامتحانات قربت يا خليل. ولا علم بيعمل حاجة، ولا الثقافة بتعمل حاجة، ولا أي حاجة بتعمل حاجة، ومفيش شيء ممكن يحميك لما تتضرب في الجبل وتتهزق وتتمرمط وتنداس تحت الرجلين. ايه بس الهلوسة دي؟ لا دي مش هلوسة. اسمعيني يا ابني. ده جنان. تعرف يا عم سيد انا ايه اللي مجنني؟ اللي مجنني ان انا لسه عاقل لحد دلوقتي. فوق بقى يا خليل، يا خليل فوق بقى. انت كنت فين؟ ما كنتش. رحلة كام يوم كده كنت بتفسح. اتفسحت شوية. ما هو اصل لازم كل كام يوم تطلع تتفسح شوية، راحة واستجمام بعد الهنا والعز اللي انت عايش فيه. بس ارجوك ما تسألنيش عن التفاصيل لان انا بخاف من الحسد. خليل بلاش تلف وتدور عليا، ها؟ لو ما صرفتنيش بالحقيقة هخرج من هنا ومش هتشوف وشي تاني. ومش هتشوف وشنا كمان إذا ما كنتش تصارحنا وتصارح نفسك بالحقيقة. وإذا كنت ساخط على اللي بيجرى في الوصية النهاردة فنجاحك خطوة مهمة لبكرة يا ابني. أنا مروح بقى يا ابني وربنا يعينك. عايزين حاجة غير الفطار الصبح؟
ألف شكر يا عم سيد، بس عايز الجرايد، ما تنساش الجرايد زي كل مرة. لا مش هنساها ما دام ابتديت تذاكر كويس، لكن لما يجي الامتحان هنساها، ده الليسانس مش لعبة. دي الشهادة الكبيرة صحيح، الحلم اللي قعدت أحلم إنه يجيله يوم ويتحقق. اتفضلي. متشكرة. أنا لما شفت صورتك في الجورنال فرحت قوي، ولما شفتك دلوقتي فرحت أكتر وأكتر. تعرفي يا عليا، أنا أول لما نجحت أول حاجة افتكرتها وجت على بالي أنتي. معرفش ليه نسيت إنك اتجوزتي. تعرف يا خليل، هتفضل طول العمر بالنسبة لي حلم جميل ضاع مني السراديب الوصية. أنا لما اتجوزت التعاسة، اتجوزت حاجات كتير، يمكن لما تيجي ظروف أبقى أحكي لك عنها. خليل النادي الجوع أول مسلم هني. طيب أنا جاي وراكي. عن إذنك. اتفضل. عارفة ابنك حلو قوي زيك زمان هي عالية دلوقتي ما بقتش عالية بتاع زمان. عالية هتفضل طول عمرها عالية، بس عالية اللي جوايا أنا هي عالية زمان. عن إذنك. تصور معالي وزير الدفاع بجلالة قدره عامل مؤتمر صحفي علشان نجاح حته قنباشي. إنني فخور به وأعتبره مثلا أعلى للجنود، وإنني هنا أقرر أن سعادتي البالغة به إنما مرجعها إلى أن الجيش في عهدي به جنود قد ضربوا المثل الأعلى في العلم والثقافة والكفاح، ومكافأتي له أنني سأبذل قصارى جهدي حتى يتم تعليمه في وظيفة مرموقة تليق به. أظن يا خل دلوقتي بقى ما حدش قدك كده ولا ايه؟ طبعا يا عم، طبعا يا عم، صورك مع وزير الدفاع ماليه كل الجرايد. لا وايه الوعود البراقه بوظيفه مرموقه نازله ترف. أفلح إن صدق. هيظوا ان شاء الله. الهي يا اخي ربنا لا يجعلك من قطاعي الهزاء. ده وزير ووعدني في مؤتمر صحفي على الملأ وامام جميع الصحفيين. بقول لك يا شيخ عبد الرازق اطلع انت منها، ما تخليش الفار يلعب في عبي. بقول لكم ايه، انا الواد سعيد وحشني جدا وهاتف عليا، ما تيجوا نطب عليه نزوره. سعيد مش في اسكندريه، ده موجود في مدن القناه. انت ما بتقراش جرايد ولا ايه؟ ده انضم للفدائيين، وهو ومجموعته اللي قاموا بالعمليه الاخيره اللي هزت معسكرات الانجليز. لا ولسه ياما هيشوفوا. الفدائيين مش هيخلوهم يستريحوا يوم واحد من هنا ورايح. البلد كلها بتغلي، وعمر الشعب ما هيسكت غير لما تحصل مصر على استقلالها وحريتها. يا سلام، امتى بقى هنشوف اليوم ده؟ ما تتصوروش قد ايه الواحد فخور بعظمة الشعب ده. الشعب المصري ده اصله
تركيبة غريبة، شعب عظيم، وكل ما بتزيد عليه المحن يزداد عظمة. الشعب المصري عمره ما هينسى الموقف الوطني لحكومة الوفد اللي استجابت فيه لمطالبه ولغت معاهدة 36. لغت المعاهدة مع الإنجليز لما لقت الغليان ضدهم في كل مكان. لا يا شيخ عبد الرازق، أنا مش معاك. الرضوخ لمطلب شعبي موقف وطني لا ينكر، وموقف البوليس المصري في الإسماعيلية تصديه للإنجليز ومقاومته لغاية آخر راجل فيه أيضا موقف وطني لا ينكر. إيه؟ تعليمات جديدة في النيابة ومجلس الدولة واسم مش فيهم. جاي أنا متفوق على كل دول. ومدفون وعد الوزير. صباح الخير. خير، أنا جاي من اسكندرية مخصوص علشان أقابل معالي الوزير ضروري. تقابل معالي الوزير ضروري؟ أيوه ضروري. الاسم إيه بقى لو سمحت؟ باشا خليل حسن خليل. سعادتك مش فاكرني؟ فاكر. الغرض من المقابلة زمايلي خريجي كلية الحقوق اللي أنا تقديري أعلى من تقديرهم جالهم تعيينات في مجلس الدولة والنيابة وأنا ما جاليش تعيين. ثانية واحدة. جالهم تعيينات. ثانية واحدة. شوف يا ولاد، الوزير اهتم جدا بالموضوع وبقول لك تعدي علينا الاسبوع اللي جاي علشان تستلم جواز تعيينك في مصلحة الطيران المدني. هي دي مكافأة معالي الوزير. أظن أنا باخد نفس أظن ده. صباح الخير. صباح النور. لو تكرمت عايز أقابل النائب العام. أنت مين؟ أنا الباشا خليل حسن خليل. يا سلام، وما خليل حسن خليل؟ أعتقد أن ما تستخدم للسؤال عن الجماد أو الحيوان، إنما الإنسان بيسأل عنه عادة بمن. أنت إزاي تكلمني بالأسلوب ده يا أم باشا؟ وساعتك إزاي تكلمني كما لو كنت جماد أو حيوان؟ مع إنه باين إن ساعتك خريج حقوق زيك. طب بتخرج بتقول إيه؟ أنا ما بخرجش. أنا أم باشا صحيح إنما حاصل على ليسانس حقوق بدرجة جيد جدا. أنت بقى اللي معالي وزير الدفاع عمل لك مؤتمر صحفي؟ أيوه هو أنا. اتفضل. ممكن أعرف بقى عايز معالي النائب العام في إيه؟ عايز معالي النائب العام في مقابلة خاصة. في كارت أو جواب توصية؟ لا. معالي الباشا مشغول. حتى العادي كمان بقى فيه معالي الباشا ومواطي الباشا. عموما يا أستاذ أنا جاي له في طلب هام من طرف وزير الدفاع. وزير الدفاع؟ يا أهلا وسهلا يا أهلا وسهلا. ما تنكرش إن كده الباشا هو اللي بعته. الحقيقة أنا اللي بلغت سعادتك وجيت من تلقاء نفسي. جيت علشان أقابل ممثل العدل والعدالة علشان ينصفني ويديني حقي. أنا حصلت على الليسانس يا فندم بدرجة جيد جدا. زمايلي اللي حصلوا على درجة جيد بس تم تعيينهم. اسمع يا ابني، في شرط أهم بكتير للتفوق. يجب على المتقدم بشأن هذه الوظيفة إنه يكون من أسرة كريمة، والأسرة الكريمة معناها أسرة ثرية لها وضع اجتماعي متميز، وعشان كده لا يجوز تعيين أمباشي وكيلا للنائب العام. فهمت؟ اتفضل، المقابلة انتهت. يظهر ان الوصية الكبيرة دي بلاويها ما تتعدش، باب ورا باب بيتقفل. لكن ايه العمل والعتمة شديدة واليأس فارد جراحاته على كل الناس الطيبة. انا جاي من الاسماعيلية فرحان يا شوقي، جاي وسايب هناك شباب زي الورد يفرح، وانت هنا قاعد زعلان ومكلضم يا بشوق. النار مش علينا في كل مكان يا سعيد. القاهرة بتتحرق. القاهرة عمرها ما تتحرق ابدا يا اهبل يا عبيط، دي مجرد شرارة وبعدها كل شيء لازم يتغير وبأسرع ما يمكن. أنا شخصيا
فرحان جدا يا سعيد، بس ما كنتش احب التغيير يجي بالاسلوب ده. الظلم والفساد والجنون لما يعم ما تنتظرش ردود افعال عقل. تقدروا تقولوا ان ده تعبير ساخط على الاوضاع السيئه اللي موجوده في البلد. وتقدر كمان تقول ان ده تدبير من الملك والانجليز لضرب الحركه الوطنيه. دي مؤامره كبيره قوي قوي قوي، محدش عارف هتنتهي على ايه. النار لما بتشعل يا صاحبي بتكشف المفطور، وكل شيء لازم يبان. المهم دلوقتي يا اولاد، ايه اخر اخبار خليل؟ خليل يا سيدي تحدى نفسه، اخذ دبلومه في القانون العام ودبلومه في الاقتصاد. والله كويس، برافو عليه خليل. بقول لكم يا اولاد، ما تيجوا نعمل زياره كده لخليل بعد الاحوال ما تهدى في مصر. اهي منها تبقى زياره ومنها نطمن عليه. اهلا وسهلا بيكم، نورتوا مصر. وكمان اسكندريه ضمنها من غيري. ازيك يا سعيد؟ ازيك؟ اهلا يا فندم. نقول لك بقى ازيك يا خليل يا فندم عشان مباشر. ماشي يا شوقي باشا. ازيك يا خليل؟ ازيك يا طبعا؟ ازيك؟ وحشني جدا. وانت كمان وحشني جدا. عاش مشاف. الله يخليك. انت لكم ايه المفاجآت الساره دي؟ اهلا وسهلا. اتفضلوا اتفضلوا يا جماعه. اتعرفتوا ببعض اظن. طبعا. متشكرين جدا يا عم نظمي. الله ده يا عم عبد الله واقف كده ايه؟ ركب لنا 4 شاي للناس دي. اقول لك ايه؟ هات لنا طقم شاي للمكتب كله، وانت معانا كمان يا عم عبد الله. متشكرين جدا. اظن كده بقى عملنا لك افاده كبيره. احنا يا سيدي بنالك ومعانا بشرى عظيمه. اهي دي نكته دي. بشرى سعيده وخليل حسن خليل لا يجتمعان كده. طب خد اقرا له سعيد، اقرا له الاعلان ده. هات يا سيدي. اسمع يا ابو خليل، جامعة أسيوط تعلن عن إيفاد بعثة إلى جامعة لندن بإنجلترا، وذلك لدراسة الاقتصاد السياسي. بس ما تكملش. ما انت عارف يا سعيد، البعثات دي بيطلعوها اولاد الزواج، اولاد الاسر الكريمه. والاسره الكريمه يا ابني هي الاسره الثريه، الاسره ذات المستوى الاجتماعي المتميز، زي اسره سعادتك وزي اسره جنابه والاسره الكريمه. اما اسرتك يا سعيد واسرتي ولاد الناس الغلابه ما بيطلعوش عفان. بلاش روح اليأس دي يا خليل، وانا متاكد بقى انك لو قدمت هتنجح وهتطلع البعثات ان شاء الله. انت هتروح بلاد الفرنج يا جدع. طبعا. وبعدين بقى مش هيلاقوا احسن منك، ده انت معاك دبلومه في القانون العام ودبلومه في الاقتصاد. الحاجات دي ما بتنفعش وما بتهمش وما بتشفعش. لازم تقدم، اوعى تضيع الفرصه دي من ايديك. ايوه يا خليل، انت لازم تقدم. الله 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 الله، ده انتوا كده متحمسين لي سلف. طب ايه رايكم بقى ان انا هقدم، وباذن الله قبل الامتحان مباشره هروح اقابل وزير المعارف شخصيا. ايه؟ هتروح تقابل طه حسين شخصيا؟ جئتكم طالبا الانصاف، فانتم كثيرا ما انصفتم امثالي، ولا اخفي سعادتي الغامره بوجودي بين يدي استاذي ومعلمي الاول. لقد اطلعت على مذكرتك التي تطلب فيها البعثة للخارج، وسأسعى لإنصافك ما وسعني السعي بكل ما أستطيع من جهد التي فأنت تستحق، وأنا معجب بعنادك وإصرارك. تجربتي البسيطة مستمدة من أعمالكم العظيمة وكفاحكم المشرف، فلقد قرأت كل قصصكم ومؤلفاتكم الرائعة، وكثيرا ما عودت قراءتها لمرات ومرات، وفي كل مرة كنت أشعر بسعادة أكبر. كنت أعتقد أن لك عقلا لا يتحاور إلا مع كتب القانون والاقتصاد، ولكن من الواضح أنه يدخل في حواريات مع الأدب أيضا. لقد أطلقنا الحرية للعلم في مقاومة الجهل، وقلنا إن التعليم كالماء والهواء، ومن ثم انطلقنا نجوب آفاق العلم والبحث والمعرفة،
وأنا متأكد وعلى ثقة بأنني وبعد رحلة طويلة وشاقة سأذوق طعم العلم الحقيقي وسأعرف العدل على أيديكم بإذن الله. يا خليل، لقد فاقت قصتك كل تصوراتي عن المعذبين في الأرض، وفي الحقيقة أن المناضلين في الأرض أعلى منزلة من المعذبين فيها. أشكركم يا معالي الوزير. اطمئن يا باشي، وكن عند عنادك وإصرارك، فأنا واثق أنك ذاهب إلى البعثة لا محالة. ربنا يخليك. ولو أن الاحتفال الحقيقي والفرحة الكبيرة فعلا هتكون يوم السفر، ومش هنا، هناك